فهمت؟ يعني نمشيو للسينما. قصدي كان السينما وليدي، بربي خليني في هالبرد. وعليه، وانتم منين تعرفوه السينما؟ محسوب انت تعرف. بربي خليني ساكتة يا راجل، بربي خليني ساكتة. يا حسرة، انا كنت نعرفه من اللي كان عمري 6 سنين، وانا وقتها نتشعبط في شجرة الكيليتوس اللي مقابلة السينما. وقتها على ما نتفكر التذكرة كانت ب100 فرنك. ايه، كاملوا على ربي عامل ايه. كان ما عرفتني انا، كان ما عرفتني انا، وانت نهارك كل ممدود على كل fauteuil وكرشك قدامك، حتى هي هيك تبارك الله تمشي وتكبر. يا نهار اللي تاكلني وتحشيني في وسطي وتقصفني في عمري المكتوب، ونهار كل عاصرني بحثك. خرف برعات، كل يوم نفس الموال. هذاك الموجود، وكان عجبك وكلم شفاء على كرايمك. بالله يا مرأة؟ والله، واسمعني عايش ولدي، من اليوم مش نمشي معاك للقهوة، للتياترو وللسينما، حتى للبار نمشي معاك. اه. يا امي، يا اخي صحيح اللي سمعته؟ هيك هو صحيح يا شباب، 30 سنة وانا محشية دين اربع. بالك هاو امي، الشراب عليا والكمية عليك. يا عايخ، شوف كيفاش يحكي معايا. الأم باش تولي تسكر مع ولدها.